يا رب يحفظكم ويحفظنا ويشفي كل مريض، قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إزاي تعرفي إنك حامل باستخدام معجون الأسنان؟ هو ده موضوع بروفة النهاردة، واللي هنوضح من خلاله النقاط التالية: اختبار الحمل بالمعجون، وما هي أعراض الحمل الأولى، وإزاي أعرف إني حامل باستخدام المعجون، وما هي مدى فاعلية تحليل الحمل بالمعجون، ونبذة عن اختبار الحمل. وعشان تعرفي كل المعلومات دي بشكل أوضح، يلا بينا نروح لتفاصيل بروفة النهاردة. اختبار الحمل بالمعجون. تستخدم بعض النساء طرق منزلية قديمة لاكتشاف الحمل، ربما لعدم رغبتهن في شراء اختبارات الحمل من الصيدلية، أو للتأكد من حدوث الحمل قبل اللجوء إلى إجراء الفحوصات المعملية. من ضمن هذه الطرق استخدام معجون الأسنان في اختبار الحمل، وهو أمر يبدو غريبا جدا، وقد يكون آخر الأشياء التي قد تفكر أي امرأة في استخدامها لتحليل الحمل. الحقيقة أنه لا توجد أي طريقة علمية تثبت أو تؤكد فعالية هذه الطريقة لاختبار الحمل، وكل ما وصلنا عنها هو مجرد آراء وتجارب شخصية لبعض النساء. لذا فمن الأفضل اللجوء إلى استشارة الطبيب. ما هي أعراض الحمل الأولى؟ قد تحتاجين إلى متابعة ظهور أعراض الحمل المبكرة، والتي سوف تساعدك على اكتشاف حدوث الحمل، مما يعطيك إشارة لإجراء اختبار الحمل أو اللجوء إلى الطبيب لإجراء الفحص والتأكد. قد تظهر هذه الأعراض بمجرد أن يتم تلقيح البويضة بواسطة الحيوان المنوي، وتتعلق بعدها بجدار الرحم، ثم تستمر في التطور وتستمر معها أعراض الحمل. كيف أعرف أني حامل بالمعجون؟ سوف نجيبك على سؤالك كيف أعرف أني حامل بالمعجون، ونفسر لك الطريقة المنزلية التي تستخدمها بعض النساء لاكتشاف الحمل، ولكن يجب العلم بأنها طريقة ليست مؤكدة، ولا توجد مصادر علمية مثبتة عنها. في الحقيقة يمكن استخدام هذه الطريقة باستخدام معجون الأسنان الأبيض، الذي يتم وضع كمية منه في كوب، وإضافة بضعة قطرات من البول الخاص بك له، وذلك بعد جمع بعض البول في كوب آخر فارغ نظيف، ثم الانتظار بضعة دقائق بعد ذلك لرؤية التفاعل وظهور النتيجة. يعتقد أن الدمج بين البول والمعجون يؤدي إلى حدوث تفاعل كيميائي، حيث يمكن حدوث تغير في اللون أو حدوث فوران، وهو ما يعني نتيجة إيجابية وحدوث الحمل. ويفسرون حدوث ذلك لوجود هرمون الغدد التناسلية المشيمية البشرية HCG في جسم المرأة الحامل، وهو المسؤول عن حدوث التفاعل بين بول المرأة المحتوي على هذا الهرمون وبين معجون الأسنان. بينما في حالة عدم حدوث الحمل لن يحدث أي تفاعل، وسوف يبقى لون المعجون كما هو ولن يتم فورانه. ولكن ما مدى دقة تحليل الحمل بالمعجون؟ لا يعتبر اختبار الحمل بالمعجون اختبارا دقيقا، كما أنه ليس طريقة فعالة وناجحة لاكتشاف وتأكيد الحمل، حيث من المحتمل أن حدوث التفاعل بين معجون الأسنان والبول ناتج عن وجود أي مواد أخرى في البول. يحتوي البول لدى أي شخص على حمض اليوريك، والذي قد ينتج عنه تفاعل رغوي عند اختلاطه بكربونات الكالسيوم الموجودة في معجون الأسنان، وبالتالي يمكن الحصول على نتيجة مماثلة عند إجراء الاختبار على بول أي شخص سواء رجل أو امرأة. وفي حالة عدم حدوث تفاعل قد يكون ذلك ناتج عن انخفاض نسبة حمض اليوريك في بول الشخص، لذا فلا يعطي هذا الاختبار نتيجة موثوقة وأكيدة للحمل. أما بالنسبة لاختبار الحمل، فيعتبر الطريقة الأمثل لاكتشاف وتأكيد الحمل هي إجراء اختبارات الحمل عند الشك في حدوثه أو ظهور الأعراض الدالة عليه، وتشمل اختبارات الحمل، اختبار الحمل المنزلي، واختبار الدم. اختبار الحمل المنزلي هو أسرع وأسهل، وذلك يمكن شراؤه من أي صيدلية، ويساعد على اكتشاف هرمون الحمل، ولكن
قد يعطي هذا الاختبار نتائج سلبية كاذبة في حال إجراؤه في وقت مبكر جدا قبل زيادة نسبة الهرمون في الجسم، لذا يجب الانتظار أسبوعين على الأقل قبل استخدامه. أما بالنسبة لاختبار الدم فهو يمكن أن يأخذ الطبيب عينة من الدم لفحص نسبة هرمون الحمل بها وتأكيد الحمل، مثل إجراء تحليل الحمل الرقمي الذي يكشف النسبة الدقيقة للهرمون في الدم.